وين سويف؟ يلا زين قال هاي سويف بعد العدة مالته هنا. والله بعد العدة مالته هنا سويف. الشباب تواسي، يلا يطلعون. يلا حج فاخر. طلع. هذا علاج بيك والله. طلع طلع. لقينا احنا اذا ساعتين نتعارك شو كنت نطلع؟ طلع، يلا اطلع، روح روح روح، اسحب، روح روح. فاخر يلا، انت الكبير مالتنا، يلا روح روح. يلا فاخر، كافي حكي، روح اطلع قدامنا. ماكو في البيت. اوجوهنا او اخرنا احنا من اخره. يلا ابو كرار، هاي خوش اخبار على المظاهرات، مقفولة بغداد، مقفولة بغداد، خوش اخبار وربي. جيب اللي يوصلنا. والله اروح مشي، لكن كل بغداد مسدودة. انا صوره بروفس. والله اروح مشي انا اذا بغداد مسدودة. صوره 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 سيف سيف. يابا. عليك العباس. صوروا صوروا. والله خالك. صوروا ثواني. يلا يلا، صلوا صلوا على النبي، يلا صعدوا صعدوا صعدوا. كرار انزل كرار. كرار انزل كرار. رب موتك فاخر كرار. لك صوته شلون الغراب والله. زعجك ها؟ الاصوات، صوت الحمير هذا. ليش ما يجري البيت؟ ها؟ ما لا شقاوة. ما يجينا. يا الله، باي بغداد، هلو سناب على السريع راح ازرق. باي بغداد، باي بغداد. العب واير بين نسيتهم عاوزين. تعرف. جزاك الله الف خير يا حيدوري وخليتي الجرة والريم انتظر. هذا الروح والري فخوري، انت الروح والري يا فاخر وعلي انت يوميا حلو. شنو الشغل عندكم اليوم؟ يا ابو الف عافية. صورنا صورنا هذا. حج فاخر، صورت حج فاخر، اهم شيء شوارب. سنة 56 نزلوا لنا شوربة، راح نشبع شوربة وخبز ولا كل بعده مواصل. هذه راسك والزهرة سكيت راسك على مسدات. كباب حجي، هاي اول كباب بالعراق من بعد 8 سنوات. يلا مدرسة 7. شوف متصل. حجي جيب جيب. ولا واحد اخابره علي. لا تخابر، ايش عندك مخابر؟ كرار سوينا سالفة. والله احنا تعبانين. تعبانين ما نايمين حبي. ما انت هسه خلنا ناكل، خلنا ناكل نرجع. ترى بين 6 حطوا عليه. ورب خوش كباب بس وجه الحار لا ما يراد. سموم تذبح. سيد حيدر هذا، يلا توكلنا مطعم خطير. ويلي وربي الوجه يكسب من هاي الشمس. قال له فاخر، والله قال له فاخر بس تتقربوا شوية. اي والله. يلا فاخر. يلا فاخر تفضل. هكذا هكذا. تفضل تفضل فاخر. تراب. طبعا اقدم لكم غرفتي المتواضعة. اي نعم نعم، هناك الحمام كذا، الميز، اغراض وحركات. This is me، هذا انا يعني. طبعا ورب دقنهم شوف وجهي بعدني مو مصحصح، استوي قعدت. بس اغسل وانتظر. عاش عاش ابو الحنش. هاي شفناها؟ ابو الحنش هاي ابي شغلات اقوى حبيبي. ماكو يا خلصت بعد. لا لا بعد اكو. شفت لا كششنا شفت. قال مشترك، قال لا بس سلامتك. سيد حنش شكرا على حسن الضيافة. ابو سكان. نزل الاكل وهو اكله، شوف ولا واحد قاعد. طبعا انت نورتنا وان شاء الله قريبا. ايه. طرشي. الشهير سيد حنش في باريس. ان شاء الله. رابع فرع على يدك اليسرى مقابل برج ايفل. عاش. How are you? I am fine, good. You is my hair. I am fine too. You is my this شريك سجاد hair بيكي house. يعني انا اليوم عازمه. ميكا هاوس، والله ميكا ماوس، yeah ميكا ماوس حج. كثر خيرك حبيبي ابو الحنش، الحنش. Hair, I am fine, thank you. وكلنا. يعني welcome. والله انا وحج باقر تعبنا. سكر. هذا كله قليل بحقك يعني. سيد حنش ما قصر. ما قصر والله. هذا قليل بحقك. الجمعة وين راح تاخذ؟ وان شاء الله انا وعدت الديوانيه اكو بيت هرفي. كذاب ورب والد تعازم. بيت هرفي ان شاء الله. والله. جمل هرفي راح اجي وياه الاسبوع الجاي. يلا مشينا باقر، شحتنا، وكلنا وشحتنا. اشرب مي، تعال. والله وكلنا وشحتنا. والله جبت لك كاكاو فرنسا، ماكو كاكاو فرنسا ماكو. اشرب اشرب. جايب لي كاكاو ويقول له هاي قهوه. طيب. ومو من ذواقين القهوه، انا رجال باريسي. قال لهم ترقبوا طرشي سيد حنش. يتحنش. انا عندي هذا ارقى شخصية متطورة بالفريق، وحق الله كله شوكه وسكين. سيد حسن، صديق السيد شيخ حمزه، صاحبه هذا هم شيخ حبيب قلبي. عندنا مسابقة الحنش، اقوى واحد منكم، اقسم بالله لا اشهرك شيخ الله، اقسم بالله. حمزة خطيه هم انتظرني والله. حسن لا. بس انا جاك. حسن مسوي diet خطيه. جاك على كيف انا. مسوي diet حسن. اكثر بشر ما عنده حظ بالمطاعم والله. والله غير شخصية معظمه. القرآن باريس يعني ما في شيء. مو حمرابي. حسان شافوا الكتلة العضلية قاعده، اول واحد جابوا له اكل كتلة عضليه، ضخامه. خلينا. باريس، رجال باريس. اي حبيبي، يا رب. انت باريس ولا لا؟ بس كنت تسوي انتظار 30 دقيقة، شفت لك ساعة حبيبي. انت باريس ولا لا؟ انت باريس انا. صديقي اخوه، عندنا كراسي هو اخذوا الكراسي وما جابوا لنا. الفقرة راح ياخذونها. هو راح ياخذون حتى الكرسي اللي قاعد عليه. اخي الفقرة راح ياخذونها. انا اخر وحده وغصيت عليك. لا. واه شو كنت غاص، شوف شو كنت غاص بخيرة وغاص. يلا والله الحمد لله، وبعد عناء وانتظار ساعة كاملة طلعوا ناسين الطلب. حمزة، رأيك بالأكل 5 من 10، 5 من 10 شنو 10؟ رايك من 10. اي هي هاي ام ال10 من 10. لا لا لا، بدون تسقيط. انت قناة الدجلة، قناة دجلة. انت من 10 ايش قد؟ انا ليش صور رقبتك؟ 1. 1، احترم رايك. 6. ابو الحنش ايش قد من 10؟ والله كذاب. والله كذاب. اقسم بالله كذاب. والله كذاب. انا بالنسبة لي هاي الكبه اكلتها طيب. علي ساعة كاملة، حتى الجوع راحت. ابو الحنش اليوم طلعت. كلش طيب، والله كبه كلش طيب. ان شاء الله اصير كبه. كان ليمون، هو اختياره خاطئ، يعني نزل سندويش. سندويش. انا ادور فيك، هاي ماشينا. والله هذا ابن عمي ما قصر. لا شنو، ابن عمي ما قصر. شو كنت تعزمني؟ شو كنت تعزمني؟ بعد. اي لا، حتى شنو ارتب لك. شنو عزيمة؟ احنا ما بيناتنا عزيمة من هسه، اذا تدور عزايم ما اريدك. انت شو وقت ما ادري تعال. والله كفو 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 انه ابو الحنش. وعلي دي مرة سجاد. كفو انه ابو الحنش. صديقنا سجاد. مرابطه. هذه سجاد صديقنا جاي للبيت، اسمع. جاي للبيت بالليل بالشتاء. فواقف جاي يسلم علي. اختصر. جاي يسلم علي وهاي. متابعين يحبون الاختصار. واقف يمه بالباب. قال له حمزة ايش قال له؟ قال له الجو بارد، قال له ايه، كان شو يسوي؟ قال له روح ليلك. لا، قال له طب جوه. اي، كيش اتوقع تاخذه؟ لا انا ما وربك كيش اتوقع من يمه؟ كيش اتوقع من يمه؟ وصلنا الدفع شريت. هيجي خلاص. اثنين ونحبان. يلا اعطيك لنا صوره عزيزي. ايه، نرجع للموضوع المهم. والله ابو الحنش وداني مطعم، انا اعرف حظه طبعا دائما. اسمه لعبان نفس. لو يتاخر الطلب يا اما يقولون انت ما طلبت، فانا بالاخير قالوا له ما طلبت وذبحنا الجوع، وتالي ما تالي الاكل ما طيب. والله الاكل ما طيب، وانا ما راح اقول اسمه حتى شنو اقول نتبلى على الناس، اصير انا اي والله 6 ايام، لا لا. اصير مثل قناة دجله. سيد حنش، ان شاء الله بالبيت نسولف لكم سالفة سيد حنش وكذب مالتي. شاهد هذا، انا سمعت. والله سيد حنش. قولوا ترى انا ما احبه. حنش وخر، صار وين ما صاعد بكي، اقسم بالله ما نوقف. بس من يفتح الخبر يصير. رب الكعبة صار وين ما صاعد بكي. انتم شنو خلونا نصيح نازل بس قلت وين؟ راح شارع. اريد اصيح نازل انا، بس خلونا نازل. تصبر هسه، تصبر لي. نازل يا انا. رحت لابو المولدين، ها شغل الناس كلها ما شغلنا. ليه؟ خالي تريد نرجع؟ قل له انا قتل عند القتل عادي كشر. قلت له خالي تريد نرجع؟ ما كان. ما سمعك، ما سمعك. شنو ما يسمع؟ صاحب سماعه. نازل نازل يا ولد. لا بعد شنو، وين شنو السالفة؟ نازل يا ولد. ما شايف انت نزلك من الجامع؟ انت مجال؟ نازل يا ولد. انت مجال صديقي؟ ما يجي ينزلنا. نازل تعبان. والله ردت اجرب شعور النازل نازل، بس الزلمة طلع ما يسمع، مدري سواها. مطعم القبة الاضويه كلها طافية. القبة لك انا بالحنش هسه. القبة، ايوه.